السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصفة اليوم هي وصفة للكحة الصدرية للسعال. نحتاج فيها زيت زيتون ونحتاج فيها ثوم. طريقتها سهلة وبسيطة جدا وفعالة بإذن الله تعالى 100%. أنا نستعمل فيها لولادي ونستعملها لي أنا شخصيا. أنا كي نمرض نحكي عن نفسي شخصيا ونحكي لكم في حاجة صدقوني يعني مجربة وحاجة موثوقة. كي نمرض بالإنفلونزا ندير عسل، الوصفة اللي حدثها لكم تاع العسل والقارص، نرتاح بإذن الله. وكي نعود عندي كحة أنا ولا ولادي نستعمل هذه الوصفة تاع زيت الزيتونة بالثوم. جربوها نتوما ورجعوا لي الخبر. نبداو مع بعضنا نوريكم. هذه وصفة سهلة جدا. نحتاج قليل من الزيت الزيتون، نحطوه في قارورة. تحبي تحطيه في قرعة تاع سيرو، انا هنا حطيته في قارورة. هنا راني مستعملة، انا عندي الثوم هذا راني مستعملته مدة 7 ايام. هاو عندي هنا يعني نستعمل فيه لولادي نعطيهم يشربوا منه. راح نوريكم فقط الطريقة. تحكمي سنة تاع ثوم هكا وتثقبيها هاك تثقبيها بالسكين، تثقبيها جيدا ومن بعد تحطيها في القارورة تاعك. ها نحط واحدة اخرى، نضيف واحدة اخرى، تثقبيها مليح. قد ما تكثر الثوم مليح، يعني الثوم راهو انتيبيوتيك كما نقولوا طبيعي. الثوم انتيبيوتيك مضاد حيوي. الان هاوليكم هنا الثوم الفوق، من بعد ها شوفوا معايا الثوم راهو الفوق. هذا الثوم اللي راهو لتحت، هاو لتحت هذا راهو عنده 7 ايام ملي صنعته. هذا بعد ما يشرب الزيت مليح يعاود يهبط لتحت. هاد الوصفة كي تعملوها خليوها 7 ايام وبداو مدوا لولادكم، اعطوهم ملعقة صباحا وملعقة ليلا، وتقدري تمديه في اي وقت تعطيه لهم مع الماكلة. اللي ما يحبش، انا مثلا عندي ولدي الكبير ما يقبليش انه يشربه لي، نحطه له نقليله به البيض، نحطه في الطعام نتاعو. دائما نضيف له ملعقة من الزيت الزيتون ونشرب منه انا ثانيك. ها ليكم صدقوني هذه الوصفه راهي فعاله للامراض الصدريه للكحه. هذه الوصفه فعاله للكحه، جربوها باذن الله تعالى راح تنال اعجابكم. الى وصفه اخرى ان شاء الله.